هل سمعت بمثل سبق السيف العذل؟ مثل عربي شهير يدل على سرعة الحسم دون تردد. كان ضبة بن أد رجلا له ابن يدعى الحر، وقد قتل هذا الابن على يد رجل يدعى جبار بن سلمى. وبعد زمن التقى ضبة بجبار فعرفه، فلما سأله جبار: أتعرفني؟ فأجابه: أي نعم. فاستل سيفه وقتله. ولما عوتب الضبة على فعله دون أن يعاتبه أو يلومه قبل القتل، فقال: سبق السيف العزل، أي سبق تنفيذ العقوبة العتاب واللوم. هذا المثل يقال عندما يتخذ القرار بسرعة، ويستخدم في مواقف الحسم الفوري. وهل اتخذت قرارا حاسما دون نقاش وندمت عليه؟